وعلى حسن التربية والاخلاق ديال الاب ديالها والاهل ديالها، العمام ديالها وكايا. سبحان الله العظيم، عندها واحد الحاجة مميزة بحال عمتها ويصه، هو انها البنية مقبولة في وجهها. طريقه الكلام ديالها تدوي بعفويه، طريقه. شفت انا واحد الفيديو غادية من الدوار، غادية على رجليها حتى خلطت، حتى وصلت لحقات على باها المحل تمايا، غادية ودايره محتوى. شوف البنية قداش وغاديه، وقسما بالله ودايره محتوى. وكاين شي بنادم ودار السي سمير وقدو قد البقال ويتم غادي في الجبال وراكب على الحبي وعلى البغال وما يقدش يدير محتوى. عينه اسقاط سير على الله. والبنية مقبوله، تدوي بقلبها، ماشي بحال شي ولاد الحرام اللي تيدووا بعينيهم. عاد دوك النظرات تيدووا بعينيهم، يشوفوا بعضياتهم تيدووا بعينيهم. البنيه عندها جميع الاسباب اللي جعلها قناة ناجحه. الفيديو الاول والجوج وكان مع تبارك الله وصلت لشي 20 K ولا مع 21. طلعت من 20 K.